واحدة من نساء برا لما شاهدت هذه التقنية قالت من شدة الفرح: لا مانع عندي من بيع زوجي مقابل الحصول عليها. أغلب ظني طبعا أنها كانت تمزح. أو أن زوجها ربما لم يكن غاليا عليها كثيرا وإلا لما باعته بغسالة، لكن الأكيد أن هذه الغسالة حلت لها مشكلة كبيرة أكثر من المشاكل التي يحلها لها زوجها. دعنا نتفق في البداية أنه بالنسبة للرجل كثير من الرجال موضوع غسيل الملابس غير مهم، بل وقد يستحقر البعض على نفسه وعلى البرنامج الحديث عنه. هو لا يعرف الكثير عن الغسيل ولا يقدر بالتالي الجهد والهم الكبير فيه. أما بالنسبة للمرأة فإن عملية الغسيل بمراحلها المتعددة تحاصرها طوال الأسبوع، فهي إما بين أكوام ملابس متسخة تناديها لغسيلها أو أكوام ملابس مغسولة تناديها لكيها ولطيها. هي مراحل لكابوس أسبوعي تلاحق المرأة ولا تلام. لذا لا تلوموني كذلك عندما توقفت عند هذه التقنية وعند هذا الجهاز المنزلي من بين آلاف التقنيات التي مررت بها في هذا المعرض من معارض التقنية الكبرى في أمريكا. Good, thank you, Ali. It's a pleasure to be in your show, High Tech. وهذا هو ممثل الشركة يحدثني عنها مفتخرا بأنهم يقدمون أول غسالة لطي الملابس في العالم، وهو يقول أن الجهد الذي سيكون عليك القيام به عندما تشتري هذه الغسالة وتستعملها هو جمع الملابس ووضعها هنا، وستقوم الغسالة بعد غسيل الملابس بكيها وبطيها مرورا طبعا بعملية تحليل وفرز الملابس حتى تقدم لك الغسيل مكويا مصنفا مصفطا مصطفا بهذا الشكل، البناطيل لوحدها، القمصان كذلك، المناشف وغيرها. كما يمكن أن تغير هذا الفرز والتصنيف حسب الشخص، يعني قسم للزوج وقسم للزوجة وقسم للأطفال وهكذا. غسالة ولا في الأحلام. وصراحة لا أدري هل ستفهم أن لدينا شيء اسمه ثوب أو شماغ أو عباية أو لا، كما لا أدري كم سيكون سعرها عند نزولها للأسواق. وأنا أظن كما يقولون بأنها لن تنزل إلى الأسواق قبل 3 أعوام، أي قبل عام 2020. ليست هذه هي المحاولة التقنية الأولى لمساعدة المرأة في تقليص مراحل غسيل الملابس، فهذا الجهاز كذلك يقدم محاولة، لكنها محاولة متخصصة فقط في مرحلة طي الملابس، في حين تقدم غسالتنا تلك التي تعمل بنظام أندرويد حلا متكاملا، وهو إن توفر لنا فسيحل لنا هذه المشكلة ليعطينا ربما مساحة أخرى لمشكلات أخرى تحتاج إلى حلول أخرى. وحتى ذاك الحين يمكننا أن نطمئن أي امرأة تشغلها هذه المهمة المرهقة بمراحلها المتعددة، بل وحتى أي رجل، أن الله قد أعطاكم هذه المهمة وهذا الوقت وهذا الواجب وهذه الفرصة ليكافئكم عليها مكافأة مجزية إن استحضرتم وأحسنتم النوايا. أضف حياة إلى حياة.